أعزائي التلاميذ، عزيزاتي التلميذات، نرحب بكم في حلقة جديدة، وموضوعها في هذه الحلقة هو الحرب العالمية الثانية 1939 1945. سوف نتعرف في هذه الحلقة عن أسباب هذه الحرب، مراحل التي مرت منها، ثم نتائجها. لا شك أعزائي التلاميذ، عزيزاتي التلميذات، أنكم تذكرون ما آلت إليه أوضاع أوروبا والعالم بعد الحرب العالمية الأولى، وكذلك ما عرفته وعرفه العالم خلال أزمة 1929، والتي أدت إلى ظهور مجموعة من الأنظمة الديكتاتورية. هذه الأنظمة ديكتاتورية ستقود العالم إلى حرب جديدة، هي الحرب العالمية الثانية، والتي قلنا قبل قليل أنها ستمتد من سنة 1939 إلى غاية سنة 1945. وتميزت هذه الحرب عن سابقاتها من الحروب بأنها كانت أكثر دمارا، لأنها كما سنرى سوف تستخدم وسائل فتاكة لم يعهدها الإنسان من قبل. اندلعت هذه الحرب في أوروبا واجتاحت فيما بعد ذلك العالم، وأصبحت حربا عالمية تمخضت عنها نتائج فادحة على كل المستويات، سواء على المستويات البشرية أو المادية أو الاقتصادية أو غيرها. فالأسئلة التي سوف ننطلق منها في معالجة هذا الموضوع هي الأسئلة التالية: ما هي أسباب الحرب العالمية الثانية؟ ما هي مراحلها؟ وما هي النتائج المترتبة عنها؟ إذن سوف نقسم هذه الحلقة إلى مجموعة من الأنشطة نحاول أن نجيب في كل نشاط منها عن الأسئلة التي طرحناها في مقدمة هذا الموضوع. إذن سوف نخصص النشاط الأول، نشاط التعلم الأول، لتعرف عن أسباب الحرب العالمية الثانية، بدءا بالأسباب البعيدة، ثم بالأسباب القريبة، الأسباب الغير مباشرة، ثم الأسباب المباشرة. ثم النشاط التعلمي الثاني سوف نحدد فيه مراحل هذه الحرب، والنشاط الثالث والأخير سوف ننتهي فيه إلى استخلاص أهم نتائج هذه الحرب. إذن نبدأ أولا النشاط التعلمي الأول، والذي قلنا قبل قليل أننا سوف نخصصه لتعرف أسباب الحرب العالمية الثانية، بدءا كما قلت بالأسباب الغير المباشرة أو الأسباب البعيدة كما يسميها البعض، لنصل فيما بعد إلى الأسباب المباشرة. إذن فيما يتعلق بالأسباب الغير مباشرة سوف نحاول أن نستخلصها من خلال هذا النص. كانت ألمانيا تعاني من حالة الإحباط واليأس بسبب قسوة الشروط التي فرضت عليها في معاهدة الصلح في فرساي سنة 1919، فقد تم نزع سلاحها، اعتبرت هي المسؤولة عن الحرب، فرض عليها دفع تعويضات، وتم احتلال أراضيها. لكل ذلك لم يكن غريبا أن يلتف الشعب الألماني حول قائد أقسم على الثأر وإعادة بعث المجد الألماني. إذن من خلال هذا النص يمكن أن نستخلص ما يلي: أولا، أن الرأي العام الألماني كان يشعر بنوع من الإحباط نتيجة معاهدة فرساي التي أدلته نوعا ما، واقتطعت أجزاء من التراب الألماني، وفرضت على ألمانيا مجموعة من العقوبات، وهذه العقوبات سوف تتفاقم خاصة بعد كما سنرى فيما بعد اندلاع الأزمة الاقتصادية الكبرى لسنة 1929. كل هذه الأسباب جعلت الألمانيين
الشعب الألماني يلتف حول شخصية هتلر التي تعرفنا عنها في حلقة سابقة، والذي سيقود ألمانيا والعالم إلى الحرب العالمية الثانية. فيما يتعلق بالجانب الاجتماعي والاقتصادي، بعدما تعرفنا عن الأسباب السياسية، ساعدت أي الأزمة الاقتصادية العالمية لسنة 1929 الدول الدكتاتورية على التفكير في المجالات الحيوية والعمل بها، وكان من الطبيعي أن تصطدم إرادة هذه الدول وإرادة الشعوب القاطنة في المناطق من جهة، ثم مصالح الدول المستفيدة من الوضع القائم من جهة أخرى. ماذا يمكن أن نستخلص من هذا النص؟ أولا، أن الأوضاع في أوروبا وفي ألمانيا تحديدا وفي الدول الدكتاتورية بصفة عامة، ونقصد بها ألمانيا وإيطاليا واليابان، هذه الدول لم تكن لديها مستعمرات بالمطلق مثل ألمانيا، أو كانت لها مستعمرات قليلة مثل إيطاليا واليابان. وبالتالي كانت أزمة 1929 قد جعلت هذه الدول تفكر في الوصول إلى أسواق وإلى المواد الأولية في جهات أخرى، في حين أن الدول الأخرى التي كانت تريد أن تحافظ على الوضع وتستفيد من الوضع القائم كما هو وارد في النص، أي فرنسا وبريطانيا، كانت لديها مستعمرات كثيرة وتمكنت بواسطتها من الخروج من تلك الأزمة. إذن هذه الدول الدكتاتورية التي قلت كانت إما لا تتوفر على مستعمرات أو كانت لديها مستعمرات قليلة، ستبحث عن ما يسمى بالمجال الحيوي. المجال الحيوي أي المجال الذي ستتوسع فيه وستبحث فيه عن أسواق وعن المواد الأولية للخروج كذلك من الأزمة الاقتصادية التي كانت تعاني منها خلال أواخر العشرينات وبداية عقد الثلاثينات. إذن هذه أسباب غير مباشرة، وسوف تستغل هذه الدول الثلاث أي ألمانيا وإيطاليا واليابان أوضاع أوروبا في خلال أواخر العشرينات وبداية الثلاثينات أو طيلة الثلاثينات. ستستغل انشغال بريطانيا وفرنسا بمشاكلهما الداخلية لتبدأ في مناورات وتحركات تفيد بأنها ترغب في نقد معاهدة فرساي من جهة، ومن جهة أخرى تريد أن تبحث عن المجال الحيوي الذي تحدثنا عنه قبل قليل. وهكذا ففي سنة 1933 انسحبت ألمانيا واليابان من عصبة الأمم، إذن لم تعد تلتزم بمعاهدة فرساي، وبالتالي خرجت من هذه الهيئة عصبة الأمم. 35 ألمانيا تضم إقليم السار وتعيد التجنيد الإجباري، وإيطاليا تغزو إثيوبيا. 36 ألمانيا تعيد تسليح رينانيا، إيطاليا تنسحب من عصبة الأمم، ألمانيا توقع مع اليابان ميثاق محاربة الشيوعية. 37 تكوين حلف دول المحور أي ألمانيا إيطاليا اليابان. في سنة 38 تتوسع ألمانيا في النمسا من خلال الضم أو ما يعرف بوحدة الأنشلوس. ثم في نفس السنة انعقاد مؤتمر ميونخ بمشاركة فرنسا وإنجلترا، وافق على توسع ألمانيا في إقليم السوديت مع التعهد بحماية باقي المناطق التشيكية. وهذا يدل على أن كل من فرنسا وإنجلترا بدأت ترضخ لمطالب ألمانيا، وبدأت تبدي نوع من الضعف تجاه ما تقوم به ألمانيا. في سنة 39 دخول الجيش النازي لمدينة براغ واحتلال كل تشيكوسلوفاكيا، وتوقيع ألمانيا ميثاق عدم الاعتداء مع الاتحاد السوفيتي مثل الموقع مع بولونيا منذ سنة 1934.
هذه المعاهدات سوف تنقضها كذلك فيما بعد، وسوف تكون سببا في اندلاع الحرب العالمية الثانية، أي ستكون سببا مباشرا لاندلاع هذه الحرب. إذن فيما يتعلق بالأسباب المباشرة، أسباب مباشرة أهمها كما قلت قبل قليل ما قام به هتلر عندما نقض معاهدات عدم الاعتداء التي كان قد وقعها مع بولونيا، وأخذ يتوسع في شرق أوروبا. والصورة أمامكم هي عبارة عن ملصق يعود إلى هذه الفترة، يظهر خريطة ألمانيا ويظهر هتلر وقد اتجه صوب الشرق، مما يعبر أو مما يدل على أنه كان فعلا يطمح في التوسع في شرق أوروبا. فيما يتعلق الآن بالعمليات التي قامت بها ألمانيا في خلال هذه المرحلة، والتي كانت تؤشر كلها على أننا نتجه أو أن العالم يتجه نحو الحرب، نحو بداية حرب عالمية ثانية. تلاحظون من خلال الخريطة أمامكم أن هتلر أخذ يضم المناطق المجاورة لألمانيا، فضم إقليم الصار باستفتاء شعبي سنة 1935، قام بإعادة تسليح رينانيا، أي أنه نقض معاهدة فرساي التي كانت تمنع ألمانيا من إعادة التسلح، ضم كما قلنا قبل قليل النمسا بمقتضى معاهدة لانشلوس، ثم كذلك ضم تشيك، إقليم تشيك، ومناطق طالب باسترجاعها أيضا تبدو لكم على الخريطة، وكذلك ضم هنغاريا وإقليم تشين، وضم تشيكوسلوفاكيا، ثم في الأخير ضم بولونيا. كان ضم بولونيا هو القطرة التي ستفيض الكأس وستكون سببا مباشر في اندلاع الحرب العالمية الثانية. إذن اجتياح الجيش الألماني للأراضي البولونية في بداية شتنبر 1939 أثار غضب فرنسا وإنجلترا، فأعلنت الحرب على ألمانيا في 2 من شتنبر 39 تنفيذا للاتفاقية المبرمة مع بولونيا، والتي تتعهد فيها الدولتان أي فرنسا وبريطانيا بحماية أراضي بولونيا. الاتحاد السوفيتي يساند فرنسا وإنجلترا خاصة بعد اجتياح الألمان لأراضيه، والنتيجة إذن هو اندلاع الحرب العالمية الثانية. إذن نحن قد وقفنا عند الأسباب الغير المباشرة والأسباب المباشرة. إذن يمكن أن نستخلص من هذا النشاط التعلمي الأول ما يلي: أسباب الحرب العالمية الثانية، هناك الأسباب الغير مباشرة، استغلت فرنسا وبريطانيا مستعمراتهما للخروج من الأزمة الاقتصادية، إلا أن الدول الدكتاتورية أي ألمانيا وإيطاليا واليابان حاولت التوسع أي البحث عن المجال الحيوي لتخفيف من حدة هذه الأزمة، فألغت العمل بمعاهدات السلام وانسحبت من عصبة الأمم، فتوسع اليابان على حساب مانشوريا في الصين، واحتلت إيطاليا إثيوبيا، وخرق الألمان شروط معاهدة فرساي وشرعوا في توسع في أوروبا، في شرق أوروبا تحديدا. أما فيما يتعلق بالأسباب المباشرة، كان غزو ألمانيا لبولونيا في الفاتح من غشت 39 سببا مباشرا لإعلان بريطانيا وفرنسا الحرب على ألمانيا، وانضم إليهما الاتحاد السوفيتي بعد غزو ألمانيا للأراضي الروسية سنة 41 يونيو 41، وبعد تدمير الطيران الياباني لقاعدة بحرية هي قاعدة بير هاربور في المحيط الهادي قرب هاواي، أعلنت الولايات المتحدة الأمريكية الحرب على اليابان وحليفتيها أي ألمانيا وإيطاليا سنة 1941، وبذلك أصبحت الولايات المتحدة الأمريكية طرفا في هذه الحرب التي طالما حاولت أن لا تدخلها. النشاط التعلمي الثاني نحاول من خلاله أن نحدد مراحل هذه الحرب العالمية الثانية. فمن خلال خط الزمن أمامكم يمكن أن نقف عند هذه المراحل. هناك مرحلتان كبيرتان، المرحلة الأولى تمتد من 39 إلى 42، والمرحلة الثانية من 42 إلى 45 أي إلى نهاية الحرب. في المرحلة الأولى ألمانيا ستحقق انتصارات
في الغرب وتغزو شرقا للاتحاد السوفيتي. إذا هذه المرحلة تميزت بقوة ألمانيا ودول المحور حليفتي ألمانيا. والمرحلة الثانية تميزت بزحف وانتصار دول الحلفاء تحت أو بزعامة الولايات المتحدة الأمريكية وتراجع الجيوش الألمانية. في سنة 45 سوف تنتهي هذه الحرب، وسوف تستمر أيام بعد نهايتها في أوروبا في آسيا، إلى أن تم تدمير مدينتين كبيرتين هما مدينة هيروشيما وناغازاكي في اليابان. المرحلة الأولى إذن من الحرب العالمية الأولى تعرفنا عنها 39-42، والتي تميزت كما تلاحظون من خلال الخريطة بالهجومات التي شنتها ألمانيا وحليفتها إيطاليا في أوروبا على المناطق المجاورة. وتلاحظون الأسهم توضح لنا أن انطلاق الهجومات كان يتم من أراضي الألمانية والأراضي الإيطالية لاجتياح أوروبا الغربية. في المنطقة الشرقية أو في الجبهة الشرقية أي آسيا 39-42 توسع الياباني في المحيط الهادي، في الصين، وفي الجزر الجنوب شرق آسيوية كما تلاحظون من خلال الخريطة. إذا المرحلة التالية امتدت من 42 إلى 45، وهذه المرحلة ستتميز بتوسع مجال الحرب وظهور ما يسمى بالمعارك البحرية التي كانت معارك شرسة جدا، وتميزت بردة فعل الاتحاد السوفيتي الذي أعاد غزو أراضيه أو استرجاع أراضيه، وتميزت كذلك بانتشار المعارك البحرية في المحيط الهادي والمحيط الأطلنطي في جميع المناطق، وتميزت في الأخير بالانقضاض على كل من إيطاليا وألمانيا واليابان وإلقاء القنبلتان النوويتان على هذه الأخيرة، مما سجل نهاية الحرب العالمية الثانية. إذن خلاصة النشاط التعلمي الثاني، مرت الحرب العالمية الثانية من مرحلتين. مرحلة أولى 39-42 كانت توفيق فيها للدول المحور، حيث اجتاحت الجيوش الألمانية معظم الأراضي الأوروبية بما في ذلك فرنسا. المرحلة الثانية 42-45 جندت خلالها الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد السوفيتي كل إمكانياتهما العسكرية، فتم إخضاع روما ثم برلين، وبعد إلقاء القنبلتين النوويتين الأمريكيتين في غشت 45 انتهت بتدمير المدينتين اليابانيتين واستسلام اليابان، وبذلك تنتهي الحرب العالمية الثانية. فيما يتعلق بالنتائج تلاحظون من خلال الجدول أمامكم أن هذه النتائج فيها نتائج بشرية، فيها عدد كبير من القتلى ومن العسكريين والمدنيين، وعلى التوالي بالترتيب يعني الاتحاد السوفيتي هو الذي كان له النصيب في عدد القتلى ومن العسكريين والمدنيين، تتبعه فرنسا، المملكة المتحدة، اليابان، الولايات المتحدة الأمريكية، ثم إيطاليا. فيما يتعلق بالنتائج المادية أمامكم صور تبين حجم الخراب الذي خلفته هذه الحرب، وفقدت كما تلاحظون من خلال هذا النص الاتحاد السوفيتي 6 ملايين منزل، ويوغوسلافيا 60% من إمكانياتها الصناعية والفلاحية، وبولونيا 80% من صناعتها ووسائل نقلها، وفقدت فرنسا كل بنيتها التحتية من طرق وقناطر وغير ذلك، وخربت مدن بأكملها بنسبة 80% مثل برلين، وانخفض الإنتاج الصناعي بنسبة 50% والفلاحي بنسبة ثلث في أوروبا الغربية وبأكثر من 50% في أوروبا الوسطى. هذا كله يصور لنا الواقع الذي عرفته أوروبا بعد الحرب العالمية الثانية. النتائج السياسية أهمها تغيير الخريطة السياسية لأوروبا. انعقدت مجموعة من المؤتمرات، كان أشهرها مؤتمر يالطا كما تلاحظون من خلال الصور، والذي حضره كل من ستالين وروزفلت وتشرشيل، وقرروا إعادة تقسيم خريطة العالم، وهكذا تم استرجاع أراضي من طرف الاتحاد السوفيتي كما تلاحظون من خلال الخريطة، أراضي تم ضمها إلى بولونيا، أراضي تم ضمها إلى بلغاريا، وأراضي تم ضمها إلى يوغوسلافيا، في حين أن ألمانيا الدولة المنهزمة تم تقسيمها
إلى مجموعة من المناطق، منطقة تحت النفوذ المملكة المتحدة، وأخرى تحت نفوذ الولايات المتحدة، ومنطقة تحت نفوذ فرنسا، ومنطقة تحت نفوذ الاتحاد السوفيتي. أما المدينتين العاصمتين كل من فيينا بالنسبة للنمسا وبرلين فتم احتلالهما من طرف هذه القوات الأربعة. ثم في نفس الوقت وبعد نهاية الحرب مباشرة في يونيو 45 تم إنشاء ما يسمى بهيئة الأمم المتحدة. حدد ميثاقها الأهداف التالية: أولا دعم السلام والسلم والأمن الدوليين، إنماء العلاقات الدولية بين الأمم على أساس احترام المبادئ والمبدأ الذي يقضي بالمساواة بين الشعوب، وأن يكون لها حق تقرير مصيرها. ثالثا تحقيق التعاون على أساس حل المشكلات الدولية وعلى أساس تقرير احترام حقوق أو مبدأ حقوق الإنسان. هذه الهيئة التي سوف تتفرع عنها مجموعة من الهيئات، مجموعة من المنظمات، هي هيكلتها كما تلاحظون من خلال هذه الخطاطة، فهي تتكون من الجمعية العامة، من مجلس الأمن، ثم من المجلس الاقتصادي والاجتماعي ومحكمة العدل الدولية بلاهاي، بالإضافة إلى مجموعة من المنظمات: منظمة الصحة العالمية، منظمة الطيران، منظمة التغذية العالمية، ثم منظمة اليونسكو وغيرها من المنظمات. إذا نستخلص من هذا أن الحرب العالمية الثانية خلفت نتائج بشرية ومادية وسياسية. بشريا ارتفاع عدد القتلى المدنيين والعسكريين أزيد من 50 مليون، تفاقم المشاكل الديمغرافية، ارتفاع الوفيات وقلة الولادات، واختلال كبير في هرم الأعمار وتقلص اليد العاملة وارتفاع نسبة الإعالة. ماديا تدمير البنيات الاقتصادية والاجتماعية على اختلافها. النتائج السياسية هي تغيير موازين القوى على الصعيد العالمي، حيث عقد الحلفاء مجموعة من المؤتمرات وفرضوا من خلالها مجموعة من المعاهدات على الدول المنهزمة، وقسم العالم إلى قسمين: قسم تحت الهيمنة الأمريكية رأسمالي ليبرالي يدور في فلك هذه الولايات المتحدة، وقسم آخر شرقي شيوعي تابع للاتحاد السوفيتي. ومن لتجاوز الاختلافات في العالم كما قلنا قبل قليل تم إنشاء هيئة الأمم المتحدة. أخيرا يمكن أن نستخلص أن الحرب العالمية الثانية ساهمت في القضاء على النزعة التوسعية للدول الدكتاتورية وظهور هيئة الأمم المتحدة، كما ترتب عنها انقسام العالم إلى كتلتين: ليبرالية غربية وشيوعية شرقية، إضافة إلى بروز حركات تحرر في المستعمرات. أخيرا عزيزي التلميذ، عزيزتي التلميذة، أقدم لكم تمرينا حاولوا أن تشتغلوا عليه من خلال جدول تعبئون فيه أسباب الحرب العالمية الثانية، مراحلها ونتائجها، وفي موضوع مقالي أبرز في بضعة أسطر دور هيئة الأمم المتحدة في الحفاظ على السلم والأمن الدوليين ودعمهما. أعزائي عزيزاتي ذاتي، أرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذه الحلقة، وأرجو أن ألتقي بكم في حلقة مقبلة إن شاء الله. إلى اللقاء. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.